So this is a practice on the Sukoon. It's a practice on the Sukoon, and this is actually page 100 from the قاعدة بغدادية. So here we go. أبصرنا أبصرنا وسمعنا أبصرنا وسمعنا. Notice how we're connecting. Every single time you see a letter that has a sukoon, you're going to connect it with the one before it. So here, أبصرنا وسمعنا أبصرنا وسمعنا. أتراب أتراب أثقالهم أثقالهم أجرهم أجرهم كتاب أحكمت كتاب أحكمت أخرجك أخرجك أدركه أدركه أذهبتم أذهبتم أرسله أرسله معنا معنا أزواج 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 أسرفوا أسرفوا أشهدوا أشهدوا أصلها أصلها أضللتم أضللتم أطمع أطمع أظفركم أظفركم أعقابنا أعقابنا أغرقنا أغرقنا أفرغ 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 علينا علينا أفرغ علينا أقرب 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 أكمامها أكمامها ألفينا عليه ألفينا عليه أمسك أمسك عليك زوجك أمسك عليك زوجك زوجك أنعمت أنعمت أوجفتم أوجفتم أهلك أهلك أيديكم أيديكم. Same thing right here. We're doing a sukoon as well. عس عسى عس عسى حص حصى حص حصى فوس وسى فوس وسى وجه أبيكم وجه أبيكم يخلو يخلو لكم يخلو لكم يبكون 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 ونحن عصبة ونحن عصبة ذهبنا ذهبنا نستبق ذهبنا نستبق وإليه ترجعون وإليه ترجعون أنحن صددناكم أنحن صددناكم جهد أيمانهم جهد أيمانهم فيها من أساور فيها من أساور أوحينا إليك أوحينا إليك
وتركنا يوسف على إخوتك لا تقصص رؤياك يوسف أعرض عن هذا يوسف أعرض عن هذا. So that was the end of page 100.